السلام عليكم مشاهدينا ديالنا العزاز، الناس ديال اليوتيوب، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ عاملين عواشركم مبروكات، خليكم بالصحة والسلامه باش ما سميتو يا ربي. المهم دابا وصلنا عند اختي، بغينا نديرو الحلوه ديال الغراف. كنتو قلتي لي اختي شاديه شاركه معنا اليوم، ان شاء الله اختي غتصاوبها. بغيت نشارك معكم من الاول حتى الاخر. ندير عاد هاد الكيك. الجبالي. درت انا الجبابه ديال الكيك ال farce. ولا الثانية هذا تصور. واش اسماء او جزاء؟ انا دابا غنغرفو الكيك. كان خاص غير لما كنت بين الاخوة شي فمك. المهم درت ثلاثة الجبابن ديال الفورس. شاطرة. هذا حسن. مليحة. طيب. درت الملحة، خمارة، لا حمرا ولا بيضة؟ خمارة حمراء. بجوج هادو، ثلاثة، جوج فانيات بيضين، ثلاثة الفانيات بيضين. هيا مصطفى، هيا العودة، هيا العودة، لا. لا سكر. عندنا ثلاثة د الفانيات بيضين، وحدة حمراء وهذه عشق ديال السنيدة. عشق ديال الزبدة، عشق ديال الزبدة عامرة هي. دير الزيت ولا دير مرقة ديال السيور، زيت رومية، جوج معالق ديال زيت رومية. صافي، دابا راه ياك. دابا غتجي تعجن اختي، غتجي تعجن اختي. انا عمري ما عجنتها الصراحة. تنعجن العجينة ان شاء الله يا ربي. وغندير كثير ال farce. ديري ثلاثة خمارة حمراء، ثلاثة ديال الفانيات بيضين، عشرة ديال الزبدة كبيرة وعشرة. المهم هي العجينة دابا عجناتها صافي، ما غنزيدهاش ياك. صافي عجنت العجينة، دابا تخليها تخمر. المهم المقادير ديالها سهلة، فيها جوج خمارات بيضين وفيها خمارة حمراء، فيها جوج عواشق ديال زيت الرومية وعشق ديال السكر كبيرة صافي، والدقيق والملحة. صافي دابا غديرها في بلاستيكة. من بعد ما عجبنا العجينة ديال الحلوة ديال الغراف، غنديرو الحلوة ان شاء الله. الحلوة ديال الكوكيات ديال ريشبون. غادي البيض، نديرو بعض البيضات. غدير زبدة مارغرينا، نحل ليها الزيت. ها سنيدة فين؟ صافي البلاطو نحيدو حدايا. حطها من لهيه هذاك باش تغلط. قادر هذا. كنا تنبالي بيتان. ها. تنبالي بيتان. حاضر، نحل السنيدة دابا. حلو. هذا. ها نص بركه، ها نص ديال السنيده. عقد ها السنة جاي. ندير بعض البيضات. الزيت. هذا الزيت هذا الزيت كاس ديال الزيت. فانيا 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 كاين هذه هي هذيك فانيا. ما كاينش بيضة، كاين هذه هذه. ديريها يا الفانيا. دير الشاشة قلت لي فوتكي أنا دقيقة عند خالتك. ندير شوية الملح هادشي. شحال من دقيق؟ وعادي. ندير الفاص. مرحبا. دير. شحال؟ دير هاي. هذا ثلاثة. ثلاثة. ثلاثة الخمارة الحمراء. زيد شوية طحين. كاملين درت فيها 4 البيض، 3 الخمارات حمرين، واحد فانيا وحده بيضاء، كاس ونص ديال السنيده، كاس ديال الزيت، شوية الملحة، مالك. لا واخا. هاك راسك جاك. المهم الاخوان، دابا هذه هي الحلوة الغرف، حنا رجعنا ليها من بعد ما خلطنا الحلوه. دابا غتقرص اختي، ها هو هي المقله ديالها، ها هو المقله ديالها، هذا هو الغراف. صافي غتبقى دابا تقرصها. بيشي ايدي دابا تلقى مزيان. دابا قرصتها غتبقى تقطع بالموس. غتهز وحده هاك وحده هاك وحده هاك، غتهز وحده وتخلي وحده هاك. مخالفين. خلفي هاني باقي ما تخنزيت ياك. المهم الزيت باقي ما سخن، الاولى ما غاتجيش هي هذيك. ناقصه البوطه ولا ها؟ الزيت ما خمسناش، زيد واحد شوية بوطه. جات البوطه ودارت سخون الزيت هذا كديروها في المقله وكتبقاو ديرونوها باش تحل، دوروها باش تحل. خاصها تجيب داير. شنو هذا؟ هذا الغراف. ديال شكون كنقول حنا في البلاد؟ ديال الكوك. حلوة الكوك اللي ملصقة، لا في البلاد نديرو حلوة الكوك. نقولوا الحلوة ملصقة. لا، كنا نقولو حلوة الكوك، كنا نقولو الحلوة. ايوا الحلوة الكوك اللي ملصقة، لا هي ملصقة جوج، ما نقولوش نقولوها. المهم اخوتي دابا كاين نلصقو في الحلوة، دابا كنكورو في الحلوة. كبروا طلعوها. المهم الاخوان، دابا هي الاولى اللي كنخدم معاكم، والثانية هي فين هي. ها انتم، هي الحلوة الغرف اللي كيسميوها الحلوة الغرف، الحلوة الغرف، هي الحلوة الغرف، هذه هي الطريقة ديال الحلوة الغرف. اللي بغاها نصايبوها مرحبا بك. والله الا اللي بغاها قداكم اختي، اللي بغاها نصايبوها لهم لحبابي.